الله تعالى في شان حبيبه ومحبوبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أحينا على الإسلام اللهم أحينا على الإسلام وتوفنا على الإيمان اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان وتوفنا من العلم والعرفان أنت ولينا في الدنيا والآخرة أنت ولينا في الدنيا والآخرة توفنا مسلما والحقنا بالصالحين اللهم اجعلنا من التوابين اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون اللهم ارزقنا إيمانا كاملا اللهم ارزقنا رزقا واسعا اللهم ارزقنا حلالا طيبا اللهم ارزقنا زيارة النبي صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقنا شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة عباد الله رحمكم الله واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى